مرحب بكل متابعينا بحلقة جديدة من برنامج كوكاكولا بالأوفسايد، أول فريق نسائي لتحليل كرة القدم بالعالم العربي. هاي كرة القدم من كوكاكولا بنظرة جديدة وبشكل وصوت مختلف، بهدف الجمع بين الجميع وجمع كل المشجعين حول هاللعبة. وكمان بنحب نشكر كل يلي تابعونا امبارح باول بث مباشر للمباراه الحماسيه يلي كانت عم تجمع بين السعوديه واليابان، لان اكثر من 700 الف مشجع شاركونا بهالفكره المنعشه من كوكاكولا يلي طبعا اضافت طعم جديد بين كل انواع المشجعين. انا ناتالي مامو، اعلاميه رياضيه ولاعبه كره سله سابقه، ومثل العاده رح يشاركني الحلقه اليوم. شكرا ناتاليا على الكلمه الحلوه. انا اسمي ساندرا ساهي، مؤثره او انفلونسر على السوشيال ميديا وايضا مطربه. أنا سجى كمال، ولاعبة كرة قدم سعودية، ونلت على سيرتيفيكت أو شهادة التحكيم في 2004، وأيضا دربت بنات سعوديات في السابق. وأنا نبأ الدباغ، محللة رياضية ويوتيوبر. طبعا أول شيء أحب أشكرك على الكلمة الحلوة بالبداية، وأحب أشكر كوكاكولا أكيد على هذه الفكرة الرائعة بأول برنامج بالوطن العربي، وطبعا هذا أول برنامج تحليلي للنساء مخصص للنساء بالعالم العربي. نبأ، نحن طبعا بيسعدنا وجودك معنا، خاصة بعد نهاية المباراة الأخيرة من دور ال16 اللي كانت عم تجمع بين قطر والعراق، وبفوز قطر 1-0 لتكون قطر آخر فريق عم يحجز بطاقته إلى الدور الربع النهائي. طبعا بوجود نبأ رح تكون هي رح تحلل يمكن هالمباراة أكثر بتفاصيلها وإحصائياتها. اوكي، اكيد راح نتكلم عن هالمباراة لأنه صار بها كثير إحصائيات مهمة. طبعا العراق كان له التسديدات الأكثر ب 13 تسديدة مقابل 8 تسديدات القطر. الاستحواذ كان لقطر ب 54% مقابل 46% للعراق. وطبعا التمريرات كانت لقطر 371 تمريرة مقابل 314 تمريرة للعراق. واخيرا معدل التمريرات الصحيحه كان 78% لقطر مقابل 76% للعراق. راح نتكلم عن نقاط تكتيكيه مهمه خلال المباراه. أطراف قطر الهجومية والضغط القوي على دفاع العراق لفتح مساحة وتسجيل هدف، ونجحت بالشوط الأول بشكل واضح. شفنا كان ضغط كبير من لاعبي قطر على المنتخب العراقي، ما كانت لهم فرصة أبدا بالخروج بالكرة بالشكل الصحيح. وهذا الشيء ينقلنا للنقطة الثانية، وهي الاعتماد على الكرات الطويلة من جانب المنتخب العراقي في ضرب دفاعات قطر. وهذا الشيء اللي حاولوا به من خلال الاعتماد على سرعة مهند علي، لكن ما نجحوا بشكل كافي بهذا الشيء بسبب التمركز الجيد من جانب لاعبي المنتخب القطري. وطبعا مثل ما ذكرت اجبروا لاعبي المنتخب العراقي على التمريرات العاليه واللي كانت بدون جدوى. والنقطه الثالثه، بالرغم من التاخر بالهدف والاصابات اللي صارت بالمنتخب العراقي، اصابه همام وعلي الحصني، حاول الهجوم لكن مهند علي افتقد للمسانده والدعم داخل منطقه الجزاء. راح نتكلم كذلك اكيد على افضل لاعب. انا استنى هذه النقطه. تستني هذه النقطه. اقول لك ليش؟ لانه اتوقع انك مجهزه انه افضل اللاعب من المنتخب القطري اللي سجل جول. بس سؤالي، انا عارفه انه هو اصلا عراقي، فايش احساسكم بنات بهذه النقطه عن بسام؟ والله يعني القلب مكسور، يعني اللاعب اصلا عراقي، يعني من 11 لاعب نشيل حارس المرمى، يعني ما سجل الا بسام الراوي اللي كان عنده 64 لمسه، 3 تسديدات والهدف، وكانت فوز بالصراعات الهوائيه له 70%. اي واو، شكرا نبع على الاحصائيات. صراحه انا يعني بيرسونالي احس انه افضل لاعب كان في المنتخب القطري رقم 3 عبد الكريم، لانه ما شاء الله عليه كهجوم احسه سريع، وفجاه تشوفه كان يعني يدخل بالمساحات بسهوله، يعني كان يجوز من الجهه اليسرى بسهوله. يعني كنت استغرب انه خط الوسط من المنتخب العراقي وين ما اشوفه، يعني مو موجود، فجاه الهجوم يكون داخل. كان في مساحات كبيره اليوم، تكلمنا عن هذا الشيء خلال المباراه، كان في مساحات كبيره خلال الشوط الاول خصوصا من المنتخب العراقي. شفنا هذا الشيء، يعني كان واضح جدا. بالرغم من انه هم كانت لهم بعدين اكثر الهجمات مثل ما شفنا حتى بالاحصائيات، بس مع ذلك ما ترجمت الى اهداف، وبالاخير هي تفاصيل بسيطه اللي انهت هذه المباراه. صحيح، صح. يعني هو جاء سجل على الهدف اتوقع في مرتين في الكورنر، شفتيها؟ ايه، الضربه الركنيه، مو الضربه الركنيه، كانت ركله ثابته اللي سجل منها الهدف. ايوه، ركله ثابته.
قصدي رقم 3. ساندرا تعرف شيء، احس عندها شيء تريد تحكي على بسام. دائما اليوم شفنا المباراه لا ساندرا مجروحة. مان اوف ذا ماتش يعني. كان لاعب قوي صراحه وسريع جدا. اي اكيد. إيه. وهو بس هو على فكره اللي هدف بسام. إيه. بسام هو جاي من عائله، يعني هو ابوه بالاصل كان واحد من اقوى لاعبين في كره القدم يعني بالفريق العراقي بسنه 1990 تقريبا في التسعينات. فعلى مود هاي يعني ابنه نو وندر طلع عاليه نفس الشيء. وفاكت همين كلش حلو، لان انا شوي لازم دائما فاكتات اشرح لكم على السريع، يعني فاكتس بالانجليزي بس جمعتهم بالعربي. اي بالضبط. الفاكت انه كان هو باسبانيا قبل، ولما كان باسبانيا كان يعزف آلة الكمانجا اللي هي الفايولين. بس اذا اي شخص يريد يعرف هذا الشيء يعني. لا حلوه معلوماتك، معلومة اللايف حلوة. ستايل. احنا دخلنا بالتكتيك وانت دائما تلاش شوية في الجو، I break عرفت؟ لا بس لازم اعطيها شهاده، لانه ما بتذكر كيف من 3 ايام ساندرا كانت انجأ معلوماتها من كره القدم. شكراً. هلا صارت بتعلمنا هي. لا لازم جاهزة، ساندرا جاهزة. تحكي لنا رايها بالمباراه. شوفي هنا انا خلص رح اخليها لكم. انا مبسوطه فيكم عم تضحكوا، بس هارد لك مره جديده للفريق صح. العراقي. خلينا يمكن سوا ننتعش شوي وعلى نغير امل الجو. انه نغير بالنسخه الجو. المقبله نشوف العراق هو عم بيتوج باللقب يعني ان شاء الله. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. ان شاء الله اكيد. بنات اذا وصلنا لنهايه دور ال 16. تحددت هويه 8 فرق يلي انتقلوا الى الدور الربع النهائي، طبعا فريقين عرب وهن قطر والامارات. وتحددت المباريات، الامارات رح يكون على موعد مع استراليا وقطر مع كوريا الجنوبيه. طبعا جود لك للفريقين. واخيرا بدي اشكركم، كان بشرفني انه اكون معكم بهالتجربه التاريخيه يمكن على مدى 3 ايام رح اشتاق لكم بنات. واحنا هم. واخيرا شكرا لكل يلي تابعونا ببرنامج كوكاكولا بالاوفسايد، وشكر خاص لكوكاكولا يلي بتجمعنا كلنا حول كره القدم مهما كانت خلفيه المشجع لحتى ينتعش ويستمتع باحلى اللحظات. فكره كوكاكولا بالاوفسايد هي بدايه تغيير ايجابيه باتجاه جمع النساء المشجعين يلي بحبوا هاللعبه، على امل نكون قدرنا خليناكم تستمتعوا وتنتعشوا معنا، لانه مع كوكاكولا وكره القدم بالمشاركه كل شيء احلى.